وراها l'entrée. C'est garé هنا. ماشي هاي، شوف انت وين انت جبت l'auto درك؟ حدا هذه. ها؟ ت garer حدا هذه. وين؟ اللي دروك هنا، درت برشا، قدرت هنا ووليت. قبيله ولا موينتا؟ اي شويه هكا، même pas 5 دقايق. ها؟ Même pas 5 دقايق. الشارع عندي. بالك راك ما تدوبل، ها؟ هذه l'auto كيف ما تدوب. هو وني راك ما تدوبل وين؟ عندي غير انا في الدار كيفاش. فين انت تبالك اللي انت عندك تولي راك ما واحد من خوتك ولا ها؟ لا والله كنت. مانيش عارف، احنا من هي الكاكيش ومن اخونا l'auto وراها l'auto تي. على باليش كي دايره l'auto تاعك. واه محمد. الله يخليك. لا، اروح ملهي، اروح ملهي، اديه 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 ملهي اديه. L'auto وراها. ها؟ قريتها قدامك دروك. قارو زرد الواطا حبيبي. أما ثاني البكوش بغيت تحصلها فيا ولا كيف؟ ها؟ ايش عندك؟ راه يقول لك قريت l'auto هنايا وما لقيتهاش. وين تقرا؟ هاي في قري. وين هذه؟ راني في 5 دقايق لو تغي نشري دروك، لقيت الحانوت مبلع، راني مولي بان ندير l'auto. الطياره 5 دقائق. واعطيني 5 دقائق، انا كاع ما جاتني، ما جابهاش هذا. انت قريتني، انت اللي قريتني انت دروك. قاريت انا هذه، قاريت هذه، قاريت كاع هذو، انا اللي قاريتهم واللي يخرج من هي هنا. قاري هنا، بغيت نقاري هنا، قلت لي قاري هنا، يا كيف تقول لي ما كاش l'auto. شحال عندها؟ شحال عندها؟ عندي كاع 5 دقايق ملي قاري. L'auto تاعك هذه؟ واه، تاعي. Double ما كانش وحده اخرى عندها؟ عندي ال double هو بصح ما كاش اللي يخرج. عاد كي شاريها عاد كي شا هي l'auto؟ هاي في 2015. L'usage ولا راك شاريها؟ لا، شاريها. ها؟ ترك عقلها ولا؟ ما حسيتش عليها انايا، شي قدني حسيت. L'auto مدخلها. غادي يسمشوك، واش انا وين قدني نحسي انايا؟ ها؟ هذه انت رديتني تولي مشاريع. يا ودي رديتهم انا كاع هذو، قال لي راهم منهم قارين كاع، انا رديتهم، انا وين باغي نحسيك انايا؟ اي يقول لي وين باغي نحسي خويا؟ اي واش لك كيفاه؟ تاكد بلي l'auto قاريتها هنا. تعال جيب لي خيل البكوش اللي كان. ثاني نجيب لك البكوش، خونوه، واش باغي نقول لك؟ ايش يقول لي؟ ها؟ متاكد متاكد؟ قول لي متاكد بلي قريتها انت هنا؟ متاكد بلي قريتها انايا، ورد لي البكوش، ما رديتنيش انت. لا، يضوك قلت لي رديتني انت وذوك رديتني. ويلاه انت تهدر وهو بكوش. انا وين باغي؟ ها؟ اصبر، هذا مش خلصنا عليه ولا لا؟ اللي ما راح كاع l'auto ولا لا؟ انا ثاني واه هي شيء هذا. كيفاه نضحك يا صاحبي؟ هذا chef de parc. تليتها غادي نولي لي عندكم لخاطر قاريت l'auto هنايا، راه كاين كاميرات، راه كاين بزاف صوالح تثبت بلي انايا بلي قاريت l'auto هنايا، عليها راني متاكد. كاين كاميرا تاع les infos، راه كاميرا، كاين كاميرات، راني متاكد. ها؟ راني ولد بلاد وما عرفت هنايا. تعرف l'auto normalement قلت لي قريتها هنا، عندك 5 دقائق، رفدوها وداوها، رفدوها وداوها. خيرك. انا درك نسقسيك، لا لا، انا نقول لك اسمعني اسمعني، انا كان ندير moitié هذا يتحمل المسؤوليه تاعها، ما حاولش نفهم. سلام. ايا ما لا يتحمل المسؤوليه على خاطر هو اللي قراني هنايا. ها شكون؟ و normalement راك داير parking، عندك normalement تيكيات وعندك. لا، ما لقيتليش على ticket ضرب انا ما الاولى. تقوليش هكا ticket كي نقاري، يعني داير مداري نجي لا. نقاري نخلص. ما مضاريش يمدوا لك ticket. ما مداريش ما هيا صحيح. لك ticket خاطر ما واه يمدولكش يا ticket. صحيح حبيبي، شا باغي نقول لك؟ ما تبي تقول لي. واه. هي هذه ثاني حاجه مليحه. ها؟ ثاني غير 10 دقائق دوك تشوف شنو غادي. شا باغي شا قاريت l'auto عندكم انت خويا. L'auto وين قريتها ما انت؟ تقولي لا ما كاش برهان لا والو، بصح كاين على بالي حاجه اللي تبرهن. سي. انت l'auto وين قاريتها اصلا؟ قاريتها خويا هنايا. L'auto تاعك ولا ماشي تاعك؟ تاعي. ال double تاع الفاتحة راهم عندك لزوج. ما راش عندي. لامين. هي دوك قلت لي راه عندي هنا. هي درك خويا ما أنا ما بغيت تحصل فوقي. تحصلها فوقي انايا يا. شندين. هي اللي راحت منا هاي خلصها. ما جابش كاع l'auto. يا خويا، المهم جاب ما جابش، راحت منا. ما جابش l'auto. انا ندير على رقبتي انا، لا لا، ندير على رقبتي انا. ها كاع خافوا ربي ولسه ما فيش عظم. انا قاعد تجيب لي اي واحد نقول له ما جابش l'auto، بغيت تحصل كل يجي كاع المعلم الكبير نقول له ما جابليش l'auto هذا. انت رديت، انت اول مرة راني نشوف واحد يهضر هنايا في parking. واو، كلي ما يفهمهمش، انا نفهمهم. انا حياتي وانا نفهمهم. انت عندهم انت حاجة ما تخش. انت يا اي انت بروحك اول مره راك جايب لها l'auto. تالي اول مرة راني نشوف. تا يا خويا انت هذا ما جايب كان. L'auto، انت تقول اول مرة جايب l'auto. ها. هو يقول لك جايب. يا كاع ما جابهاش. ها هي خويا. ودي. Double ورا تاع double، double ورا. غادي نروح نجيب ال double، وكيما كاش l'auto خويا كاين وسائل اللي نقدر نتصل. ما نبقاش نقول لك حاجة واحدة اخرى ما نوصلكش حتى ما خاطر نجيب حاجة واحدة اخرى اللي تثبت لي لا. بلي كاريت l'auto تي هنايا خويا. شا هي اللي بغيت تثبت لك؟ تثبت لي كاين بزاف. وراهم كواعتها. كاين. وراهم كواعتها. في l'auto كواعت. تخلي l'auto في الكواعت. راك عاقل. على خاطر راني مخلي عند واحد غادي نخلصه كي نشاور وجهي. Matricule راك عاقلة؟ بيتمردوني ولا؟ لا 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 لا. لا خويا، قاريت عندك l'auto ولا ما قاريت؟ ها. Matricule. ما باغي نثبت هذا فوقي، صافي انا ديتها. يا خويا شوف، يا قراها هنا. لا لا، باغي نثبتها فوقي. انا هو انا. قراها هنا، تثبت فوقك. ها؟ ما قراهاش. ما قراهاش. المعلم بغيت راك جايبها دائما من ورايا انت. لا لا، ما يجيبها موراك، هذا هو الشرع، هذا هو الحق. انت دائما، انت دائما. هذاك l'auto مقاريه هنا وانت تقولي دائما. انت مسؤول هنا؟ مسؤول تاع ايوا سلاكها كيفاه خويا؟ سلاكها اللي كان قاريتها انت هنا. انت مسؤول، هادو خدامة تاوعك. هو خدامه تاوعي. خدامة معاك. هما يتحملوا المسؤوليه. اخويا، انا هذا اللي قراني ورادني مشاريع. شو عندي 10 دقائق، غادي نروح نجيب ال double من الدار. وجيب فوقها. ونجيب كواعتها، لا كواعتها راهم في l'auto. بصح عندي اللي تثبت لي حاجة matricule، وكاين صوالح اللي يثبتوا لي باللي قاريت. وراها غير في 3 ايام راحوا ثلاث الواطه. بصح ما روحوش، انا ما كنتش انا هنايا. المهم راه في اللي صافي انا خويا ما l'auto. معلم، صافي راك تترتب فيا انايا. خويا بغيت تحبسني حبسني، اللي عيني بغيت تحبسني حبسني. انا ماشي واحد اول مرة راه جاي قال لك خونوا لي l'auto، هذا بالك راه مخرجها l'ancien. هي تفاهمت. وجاي. ما تقولش. انت راك خدام هنا؟ ها. انت راك خدام. خدام. باش تثبت لي في الوطن تاع الناس. واه. تسمى l'auto. بصح ما راكش حاطها كيف هذه، راك تقول ما اسي ما راك تقولها، خاطر تقولها 5 دقائق، خاطر تقولها 10، خاطر هو القداري، خاطر هو البكوش. ها لا حبيبي. سوي البكوش هو. ها؟ كان داير كاسكيط البكوش. يا ودي راهم قاع دايرين. سموه الجيلالي ومجارين شنقاري هنايا بالفرح والسرور، الحاجة ما تخش. مانيش عارف، هاي باغي تثبتها انت، هذا ما كان. انت راحت لك l'auto صح ولا غير رسمي؟ هذه l'auto. هذا اللي بلي هذه l'auto. غادي تولي راه يكذب علينا باطل. حياتي راه مقاريه هنا من الدنيا، ما تديش هايفي. علاه؟ هاي تدي l'auto واحدة اخرى، خاطر هايفي دير غير 60 مليون، ما تديش حاجة ولا. صافي مشي. بالك انت راك موالف قايد تخرب في الهايفي، عندك عفسه في الهايفي. انا عندك انا كون جيت نعرف ندير الهايفي، انا كاع ما نديرش هذه ساكوشه. عندك باش تتعامل معاهم هو ها؟ الظهر هذا. واه واه. ها. واه. اجر الزين. واه. انا غادي نشقى. واه. كي نولي. واه. انا ها عندك، انت اللي قاريتني. انا. هاي، انت اللي قاريتني. روح، شو باغي نقول لك؟ واه ها روح. زعما نهضر معاك نيشان. واه. راحت. انا ثاني نهضر معاك sérieux. سي، خاطر على راني بالي. متاكد وما راحتليش حاجة تاع 20 مليار ولا راحت لي حاجة تاع 60 مليون. تاع 60 مليون. الجزائريين كاع يهضروا كيما هاك. لا، ماشي كاع يهضروا كيما ولا هاك. كاع. تما راكش قد مسؤوليتك، راك تخدم في خدمة ما راكش قد مسؤوليتك، قارت l'auto قدامك، normalement تعرف. حتى هي برك تحسدني فيها انايا، هي برك يخدم زي ما جيش خدام في حاجة واحدة اخرى. ها يعني شوف بك انا. Parking. يا. نحزك في. هاو بالك هذا شو باغي نقول لك انا؟ ولا وليدات تحتاج باش توكل وليداتك ولا تخدم. انت هذه قولها لروحك. انت قولها لروحك. لا، هذه قولها لروحك. انت راك مقاريني وراك تقول لي كاع ما قاريتكش. ما قاريتكش انا، هو ما قاريتك. خبزه حرامية كيما هكا. يا؟ انت اللي قاريت. انت كي تبالك صافي انا ولد حرام ولا كي راه تبالك؟ راك تاكل في خبزه حرامية كيما انت قاريتني وراك دخلتني وراك راه عندك contact مع ناس عندها ال double تنوض من الفاتح. هذه قولها لعقلك تاع هذه كوماكش موالف بها، ما تقولها ليش. انا راحت l'auto. واه. بصح كاين اللي يجيبوا الواط. الخواطر ولا ما كاش؟ ها. هي هذيك حاجتك دروك انت دبر راسك. شكون اللي يجيب انا الواطو؟ قاريت عندك خويا. شكون اللي بغى يجيب انا اللوطو؟ قاريت عندك. صافي راك متيقن باللي صافي راني هو متيقن داها. باللي هو. هو داها l'auto. يا داها يا عندها contact يا عرف ناس يا يدبر راسه خويا. انا الحضرة التالية اللي غادي نهضرها راها عند هذا وهذا اللي قاراني وقاريت l'auto هنايا خويا. غادي يمشي 2 دقائق نولي ما كاش l'auto، هذه impossible. 5 دقائق normalement، شحال 2 دقائق؟ هذا اللي دا هذا قيد زاج مهرس، هاي يقول لي قيد زاج مهرس. كنت يخدموا كلشي، يديروا كاع الصوالح هذا العرب، مازلت امنت به بكري. لا، انا ما اخويا. اسمع، اول مرة عرفتي انا داير نواظر شابين وداير kit، ما مخدم خدمتك خاي. لا، وما نديرش نواظر واني من الصباح انا مقابل السمش. وصحح وتاكد مع مولاها خويا. هضره تاليه والاولى كاين سونترال وكاين دولة وكاين. اي الله يبارك، عندنا دولة الله يبارك. مرتك تاعها حافظه. غادي نجيب لك واحد. ضروري نعيط. نجيب لك واحد. عيط للدار، دوك كي يغدا ويجي يقول لك série 6 ولا série 7. نقول لك FAO، ها هو مفتاح. ها؟ ها هو. ها. ها هو FAO. هو اللي يروح ويجا يقول لك انا série 7 كانت انا. من la maison. اي الله يبارك، اودي الله يجعل ربي ما يعطيك 20. صحيح خويا. الهضرة كاين امن، كاين la police وكاين جدارميه وكاين دوله. واه الله يبارك فيها والله يزيد يطول لها في أنا قريت العمر. عندك ولا انت بغيت تدي لي حقي وتدي لي صوالحي؟ لا، ما نديش. وراكم complices. لا، كتومه، اي اهضر معاه، راه يقول لك انت كتومه، اهضر معاه. دروك انا غادي نضرب عليك، دروك انا نضرب عليك. انت مسؤول، تعرف. انا بالي بلي خدمتك. مسؤول. انت عندك CV تاعها عندك انت. انا حوس نثبتها. الحمد لله. نثبتها. ها بالك عندك سوابق عدليه فيني عندك dossier. لا، الحمد لله، ما عنديش ما عنديش. لا، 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 لا. ايوا واش مالك خدام كيما هاك؟ ما غادي تولي عليك دروك. علاه تولي عليا انا؟ أو أنت اضرب عليه انت، اضرب عليه انت. اضرب عليه. وعندك خدام ماشي confiance وعندك خدام ما تعرفهش كاع اصلا. لا، يعرفني، يسموني انت راك مسؤول. سموني ميلود. هذا اللي خدام انا. عندك وهذا اللي قراني تتحمل المسؤولية. انا مخدمهم في سبيل الله، ما يخدموش. في سبيل الله. خدام يخدم على روحهم ولا وليدات. هي في سبيل الله، انت هكا شكون اللي يحميك؟ كيفاش شكون اللي يحميني؟ اي هاي راح. يتحمل المسؤولية هو. ها؟ هو كان هنا. وهذا مين غادي يتحمل المسؤوليه؟ اش غادي يقول؟ شكون اللي خدام؟ انا كي نجي نقول له ما جابهاش. دروك يهضر معاه. هي لو كنت قارع باللي ما جابهاش. واه. نعطيك برهان باللي جبتها. ها. دوك نعطيك ايا برهان دوك باللي. نشوفوا، انا تاني نعطيك برهان باللي ما جبتهاش، اسمع. بالك كاين شي حاجة كيما هكا، بالك غير تخايل، بالك ما قريت. بالك ما قريتهاش عندنا هنايا. جبتها. ما قالتش. غير جاب ماني داعي، راني جاي من الظهر، ما نشري للوالده. ما راك شارب والو، ما راك كاين. لا، أنا كراك داير حاجة. شارب والو ونكمي غير الدخان. اي الله يعفو عليك، الله يعفو عليك هنايا. المهم انا راحت لي l'auto، ما عنديش غادي راني نشوف في l'auto، ما كانش قدامي l'auto، راه قدامي اللي قاريتها عنده والمسؤول تاعه. وتولي هذاك اللي كان يقيدي فيك الاخر. حياته نقاري عنده. اي صافي انايا. حياته والاخر ولد اختي، normalement ولد اختي يخونني. ها. هذا انا ولد اختك. واه ولد عمتي. ولد عمتك. ها يا ولد اختي، ولد عمتي، ولد بور. الاخر، ها انا الشيطان. انا كبر عند الجدة، فاهمني؟ امامي وعماماتي نقول لهم اخوتي، طيب هذا الله يبارك، الله يجيب الطيب بيناتكم، الله يجيب الطيب. ماكش شارب؟ ما نشربش الشراب. شوف. ايوا راك طيح لي في ال moral. لا لا لا. تخرب لي في عقلي كيما هكا، انا على الشيطان راجل زين، ما عندي حتى هضره معاكم انا دروك. وانا عندي هضره معاك. ما كملت عندي. لا لا لا، والله ما كملت، روح نوريك l'auto. اروح اروح، والله غادي نقول لك ما قالوا يتمنى كيطون. واه واه واه، دوك ندوا عليك جا وداو ها هي. هاي الطوموبيل تاعك. هاي هاي شتها. هاي شتها الطوموبيل. اصبر، لا لا، اصبر، ها راك تشوف فيها. الطوموبيل وراها. ها هي الطوموبيل. هات نزيد نوريك الطوموبيل تاعك. راح الداخل. هاك. هيا. دروك جبدنا l'auto وراها. l'auto وراه. جبدنا الطوموبيل وراها دروك، خلي خلي. اي الطوموبيل هذه كاش حاجه. روح نوريك الطوموبيل تاعك. هذه الطوموبيل تاعك. ها هي الطوموبيل تاعك. ما نروحوش la police. ها كبر راسك. ايوا سي صح، شو هذه الناس راه صايمين ورمضان. شو تقول؟ كلمة ثانية. نقول لهم ما تقلقوش وتاكدوا قبل الله هذا وحكموا هذا المرض. زيد شويه. وتصوموا بالصحة وصحة فطوركم، وكل عام وانتم بخير. انت راك سامح لنا. لا. الله يسترك. هاي سلام، هاي صح. هي دوك قلت لي راه عندي هنا، هي درك خويا ما بغيت تحصل فوقي، ها تحصلها فوقي هنايا يا. هي اللي راحت منا هاي خلصها. ما جابش كاع l'auto. يا خويا، المهم جاب ما جابش، راحت منا. ما جابش l'auto. انا عندي لا رقبتي انا، لا عندي لا رقبتي انا، ها كاع خافوا ربي ولسه ما فيش عظم. انا قاعد تجيب لي اي واحد نقول له ما جابش l'auto، بغيت تحصل كل يجي كاع المعلم الكبير نقول له ما جابليش l'auto هذا. انت رديت، انت اول مرة راني نشوف واحد يهدر هنايا في parking. واه كلمة ما يفهمهمش، انا نفهمهم. انا حياتي وانا نفهمهم. انت عندهم انت حاجة ما تخش. تايا اي انت تا بروحك اول مره راك جايب لا l'auto. تالي اول مرة راني نشوف. تا يا خويا انت هذا ما جايب كان. l'auto، انت تقول اول مرة جايب l'auto. ها. هو يقول لك جايب. يا كاع ما جابهاش. ها هي خويا. عاودي. double ورا، double، double ورا. غادي نروح نجيب ال double، وكيما كاش l'auto خويا كاين وسائل اللي نقدر نتصل. ما نقدرش نقول لك حاجة واحدة اخرى، ما نوصلكش حتى خاطر نجيب حاجة واحدة اخرى اللي تثبت لي لا. بلي كاريت l'auto تي هنايا خويا. شا هي اللي بغيت تثبت لك؟ تثبت لي كاين بزاف. وراهم كواعطها. كاين. وراهم كواعطها. في l'auto كواعط. تخلي l'auto في الكواعط. راك عاقل. وعلى خاطر راني مخلي عند واحد غادي نخلصه كي نشاور وجهي. matricule راك عاقلة؟ اللي يتمردوني ولا؟ لا. يا خويا، قاريت عندك l'auto ولا ما قاريت؟ ها. ال matricule. ما باغي نثبتها انا فوقي، صافي انا ديتها. يا خويا شوف، اللي قراها هنا. لا، باغي انا تثبتها فوقي. انا انا هو قراها هنا، تثبت فوقك. ها؟ ما قراهاش. ما قراهاش. المعلم بغيت راك جايبها دائما من ورايا انت. لا، ما يجيبها موراك، هذا هو الشرع، هذا هو الحق. انت دائما. هذاك l'auto مقاريه هنا وانت تقولي دائما. انت مسؤول هنا؟ مسؤول تاع ايوا سلاكها كيفاه خويا؟ سلاكها اللي كان قاريتها انت هنا. المسؤول هذو خدامة تاوعك. خدامة تاوعي. خدامة معاك. هما يتحملوا المسؤوليه. اخويا، انا هذا اللي قراني وربني مشاريع. شو عندي 10 دقائق، غادي نروح نجيب ال double من الدار. وجيب فوقها. ونجيب كواعطها، لا كواعطها راهم في l'auto. ساعة عندي اللي تثبت لي حاجة matricule، وكاين صوالح اللي يثبتوا لي باللي قاريت. وراها غير في 3 ايام راحوا ثلاث الواطن. بصح ما روحوش، انا ما كنتش انا هنايا. المهم راه في اللي صافي انا خويا، انا l'auto معلم، صافي راك تترتب فيا انايا. خويا، بغيت تحبسني حبسني، اللي عينك بغيت تحبسني حبسني. انا ماشي واحد اول مرة راه جاي قال لك خونوا لي l'auto، هذا بالك راه مخرجها l'ancien. هي تفهم. وجاي. ما تقولش. لا، بس اي قول لي قيد زاج مهرس. كنت يخدموا كلشي، يديروا كاع الصوالح هذا العرب، مازال تامنت به بكري. لا، انا ما اخويا. اسمع، اول مرة انا داير نواظر شابين وداير كيتبان ومخدم خدمتك خاي. وما نديرش نواظر واني من الصباح انا مقابل السمش. وصحح وتاكد مع مولاها خويا، هضره التالية والاولى كاين سونترال وكاين دولة وكاين. اي الله يبارك، عندنا دولة الله يبارك. matricule تاعها حافظ. غادي نجيب لك واحد ونجيب لك واحد. عيط للدار، دوك كي يبداو يجي يقول لك série 6 ولا série 7. نجيب لك فاو، ها هو مفتاح. ها ها هو فاو. هو اللي يروح وجا يقول لك انا série 7 كانت انا. اي الله يبارك، اودي الله يعجل ربي ما يعطيك 20. صحيح خويا. الهضرة كاين امن، كاين la police، وكاين جدارميه، وكاين دوله. الله يبارك فيها والله يزيد يطول لها في العمر. عندك ولا انت بغيت تدي لي حقي وتدي لي صوالحي؟ لا، ما نديش. وراكم complices. لا، كتومه، اي اهضر معاه، راه يقول لك انت كتومه، اهضر معاه. دروك انا غادي نضرب عليك، دروك انا نضرب عليك. انت مسؤول، تعرف. انا بالي بلي مسؤول. انت عندك انا عندك انا حوس نثبتها. الحمد لله. نثبتها. بالك عندك سوابق عدليه فيني عندك dossier. لا، الحمد لله، ما عنديش. ايوا واش مالك خدام كيما هاك؟ ما غادي تولي عليك دروك. علاه تولي علي انا؟ اضرب عليه انت، اضرب عليه انت، اضرب عليه. وعندك خدام ماشي confiance، وعندك خدام ما تعرفهش كاع اصلا. لا، يعرفني، يسموني راك مسؤول. سموني ميلود. انا خدام عندك وهذا اللي قراني تتحمل المسؤوليه. انا مخدمهم في سبيل الله، ما يخدموش في سبيل الله. خدام يخدم على روحهم ولا وليدات. ايه في سبيل الله، انت هكا شكون اللي يحميك؟ كيفاش شكون يحميك؟ اي هاي راح يتحمل المسؤولية هو. هو كان هنا. وهذا مين غادي يتحمل المسؤوليه؟ اش غادي يقول؟ انا كي نجي نقول له ما جابهاش. دروك يهضر معاك. هي راك تقارع باللي ما جابهاش، نعطيك برهان باللي جبتها. ها؟ نعطيك. هيا دوك نشوفوا، انا تاني نعطيك برهان باللي ما جبتهاش. اسمع. بالك كاين شي حاجة كيما هكا، بالك غير تخايل، بالك ما قريت. بالك ما قريتهاش عندنا هنايا. ما قريتهاش. غير شاب، ماني داير، راني جاي من الظهر، ما نشري للوالده. ما راك شارب والو، ما راك كاين. لا، أنا كراك داير حاجة. شارب والو ونكمي غير الدخان. اي، الله يعفو عليك، الله يعفو عليك هنايا. المهم انا راحت لي l'auto، ما عرفنا. ها خدام واش؟ باش تفيريفي في الوطن تاع الناس. واه. تسمى l'auto. ما راكش حاطها كيما هذه، راك تقول ما اسي ما راك تقولها، خطره تقولها 5 دقائق، خطره تقولها 10، خطره هو القداري، خطره هو البكوش. ها لا حبيبي. سوي البكوش. ها؟ كان داير كاسكيط على البكوش. يا ودي راهم قاع دايرين. سموه الجيلالي، ونجارين شنقاري هنايا بالفرح والسرور، حاجة ما تخش. مانيش عارف، هاي باغي تثبتها انت، هذا ما كان. انت راحت لك l'auto صح ولا غير رسمي؟ هذه l'auto. هذا اللي بلي هذه l'auto. غادي تولي راه يكذب علينا باطل. حياتي راه مقاريه هنا من الدنيا، ما تديش هاي في. علاه؟ هاي تدي l'auto واحدة اخرى، هاي في دير غير 60 مليون، ما تديش حاجة واحدة اخرى. صافي مشي. بالك انت راك موالف قايد تخدم في ال hi-fi، عندك عفسه في ال hi-fi. انا عندك هذه كون جيت نعرف ندير ال hi-fi، انا كاع ما نديرش هذه sacoche. عندك باش تتعامل معاهم، هو ها؟ الظهر هذا. واه واه. ها؟ واه. اجل الزين. واه. انا غادي نشقى. واه. كي نولي. واه. ها عندك، انت اللي قاريتني. انا هاي، انت اللي قاريتني. روح شبع نقول لك، واه ها روح. زعما نهضر معاك نيشان. واه. راحت. انا ثاني نهضر معاك sérieux. سي، خاطر على راني بالي. متاكد وما راحتليش حاجة تاع 20 مليار ولا راحت لي حاجة تاع 60 مليون. تاع 60 مليون. الجزائريين كاع يهضروا كيما هاك. لا، ماشي كاع يهضروا كيما ولا هاك. كاع. تما راكش قد مسؤوليتك، راك تخدم في خدمه، ما راكش قد مسؤوليتك، قارت l'auto قدامك، normalement تعرف. حتى هي parc باي تحسدني فيها انايا، هي parc هي خدم زي ما جيش خدام في حاجة واحدة اخرى. ها يعني شوف بك انا. parking. يا نحسدك في هاو بالك، هذا شو باغي نقول لك انا. ولا وليدات تحتاج باش توكل وليداتك ولا بس خدم. انت هذه قولها لروحك. انت قولها لروحك. لا، هذه قولها لروحك. انت راك مقاريني وراك تقول لي كاع ما قاريتكش. ما قاريتكش انا، هو ما قاريتك. خبزه حرامية كيما هكا. يا؟ انت اللي قاريت. انت كي تبالك صافي انا ولد حرام ولا كي راه تبالك؟ تاكل في خبزه حرامية كيما انت قاريتني ولا دخلتني، ولا راه عندك contact مع ناس عندها ال double تنوض المفاتيح. هذه قولها لعقلك تاع هذه كوماكش موالف بها، ما تقولها ليش. انا راحت l'auto. واه. بصح كاين اللي يجيبوا الواطه ولا ما كاش؟ ها. هي هذيك حاجتك دروك انت دبر راسك. شكون اللي يجيب انا الواطة؟ قاريت عندك خويا. شكون اللي باغي يجيب انا الواطه؟ قاريت عندك. صافي، راك متيقن باللي صافي راني هو متيقن داها. باللي هو. هو داها l'auto. يا داها يا عندك contact يا عرف ناس يا يدبر راسه خويا. انا الحضرة التالية اللي غادي نهضرها راها عند هذا وهذا اللي قاراني وقاريت l'auto هنايا خويا. غادي غير نمشي 2 دقائق نولي ما كاش l'auto، هذه impossible. 5 دقائق normalement، شحال 2 دقائق؟ هذا اللي دا هذا قيزاش مهرب. وراها l'auto. قارينا. ماشي ها، شوف انت وين انت جبت l'auto درك؟ قاريت حدا هذه. ها؟ قاري حدا هذه. وين؟ اللي دروك هنا قلت باش هي قلت جبت هنا ووليت. قبيلة ولا مويته؟ اي شوية هكا، ما با 5 دقائق. ها؟ ما با 5 دقائق. الشارع عندي. بالك راك ما تدوبل، ها؟ غادي l'auto كيف ما تدوب. هو وني راك ما تدوبل وين؟ عندي غير انا في الدار كيفاش. فين انت تبالك اللي انت عندك تولي راك ما داه واحد من خوتك ولا ها؟ لا والله البكي. مانيش عارف، احنا من هي الكاكيش ومن اخونا l'auto وراها l'auto تي. على باليش كي داير l'auto تاعك. واه محمد. الله يخليك. لا، اروح ملهي، اروح ملهي، اديه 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 ملهي اديه. l'auto وراها. ها؟ قريتها قدامك دروك. قارو زرد الواطا حبيبي. ثاني البكوش باغي تحصلها فيا ولا كيف؟ كيف نحصلها فيه؟ ها؟ ايش عندك؟ راه يقول لك قريت l'auto هنايا وما لقيتهاش. وين تقرا؟ هاي في قري. وين هذه؟ راني في 5 دقائق لو تغي نشري دروك، لقيت الحانوت مبلع، راني مولي بان ندير l'auto. الطيارة 5 دقائق. واعطيني 5 دقائق، انا كاع ما جاتني، ما جابهاش هذا. انت قريتني، انت اللي قريتني انت دروك. قاريت انا هذه، قاريت هذه، قاريت كاع هذو، انا اللي قاريتهم. ولا يخرج من هي هنا. قاري هنا، بغيت نقاري هنا، قلت لي قاري هنايا، كيف تقول لي ما كاش l'auto؟ شحال عندها؟ عندي كاع 5 دقائق ملي قاري. l'auto تاعك هذه؟ واه، تاعي. double ما كانش واحد اخر عندها؟ عندي ال double هو في الصف، ما كاش اللي يخرج. عاد كي شاريها عاد كي شا هي l'auto؟ هاي في 2015. لونسياج ولا راك شاريها؟ لا، شاريها. ها؟ ترك عقله ولا؟ ما حسيتش عليها انايا شي، قدني حسيت. l'auto مدخلها. غادي يستمشوك، واش انا وين قدني نحسي انايا؟ ها؟ هاودي انت رديتني تولي مشاريع. يا ودي رديتهم انا كاع هذو، قال لي راهم منهم قارين كاع، انا رديتهم. انا وين باغي نحسيك انايا؟ اي قولي وين باغي نحسي خويا؟ ايوا واش لك كيفاه؟ تاكد بلي l'auto قاعد هنا. تعال جيب لي خيل البكوش اللي كان. اه ثاني نجيب لك البكوش، خونوه، واش باغي نقول لك؟ ما يقول لي. ها؟ متاكد متاكد، قول لي متاكد بلي قريتها انت هنا؟ واه، متاكد بلي قريتها هنايا، ورد لي البكوش، ما رديتنيش انت. اه لا، يضوك قلت لي رديتني انت وذوك رديتني. ويلاه، انت تهدر وهو بكوش. انا وين باغي؟ ها؟ اصبر، هذا مش خلصنا عليه ولا لا؟ اللي ما راح كاع l'auto ولا لا؟ انا تاني واه، هي جاي هذا. كيفاه نضحك يا صاحبي؟ هذا chef de parc. تليتها غادي نولي لي عندكم لخاطر قاريت l'auto هنايا، راه كاين كاميرات، راه كاين بزاف صوالح تثبت بلي انايا بلي قاريت l'auto هنايا، عليها راني متاكد. كاين كاميرات تاع les infos، راه كاميرا، كاين كاميرات، راني متاكد. ها؟ راني ولد بلاد وما عرفت هنايا. تعرف l'auto normalement قلت لي قريتها هنا، عندك 5 دقائق، رفدوها وداوها، رفدوها وداوها. خيرك. انا درك بغيت نسقسيك، لا لا، انا نقول لك اسمعني اسمعني، انا كان ندير moitié هذا يتحمل المسؤولية تاعها، ما حاولش نفهم. سلام. ايوا ما لا يتحمل مسؤوليتها على خاطر هو اللي راني هنايا. ها شكون؟ و normalement راك داير parking، عندك normalement تيكيات وعندك. على ما لغيتليش على ticket ضرب انا ما الاولى. تقوليش هكا ticket كي نقاري، يعني داير مداري نجي نقاري نخلص. ما مضاريش يمدوا لك ticket. ما مداريش ما. هيا صحيح. لك ticket خاطر لازم يمدوا واه لك يا ticket. صحيح حبيبي، شا باغي نقول لك؟ ما شبي تقول لي. واه. هي هذه ثاني حاجة مليحه. ها؟ ثاني غير 10 دقائق دوك تشوش غادي. شا باغي شا؟ قاريت l'auto عندكم انت خويا. l'auto وين قريتها؟ ما انت؟ تقولي لا ما كاش برهان لا والو، بصح كاين على بالي حاجة اللي تبرهن لي. انت l'auto وين قريتها اصلا؟ قاريتها خويا هنايا. l'auto تاعك ولا ماشي تاعك؟ تاعك. ال double تاع الفاتحة راهم عندك لزوج. ما راش عندي. هيضوك قلت.